الا لقاتك 2026 باقي كتقلب على اول دولار ليك في الانترنت، فراه المشكل ماشي في الدولار، والمشكل ماشي في الانترنت، المشكل راه في الطريقة وفي البلايص اللي كتقلب فيهم باش دير فلوس في الانترنت. اليوم في هذا الفيديو التطبيقية غادي نوريك كيفاش دير اول دولار في الويب، ولا درتي اول دولار غتقدر دير 10 و100 و1000 و100,000 وهي غادا. الا كتشوفنا اول مرة ومهتم بالربح في الانترنت وبالفلوس، دير like للفيديو، دير subscribe ودير follow، تفاعل معايا في التعليقات باش يبدا يطلع لك غير المحتوى المفيد اللي كتستافد منه. ونبداو. من الحوايج اللي تعلمتهم مورا 5 سنين وانا عايش من الويب، قدرت نقاد OceanConnect.com اللي تتكونيكتي les centres d'appel في افريقيا كلها هي مع ال clients ديالهم في اوروبا وكندا. بديت كنصنع المحتوى تا هو اللي كنربح منه شوية، قديت منتوجات رقمية، قديت مجتمع تا هو مونيتيزيتو، وقدرت نانفيستي في حوايج وحدين اخرين. حاجة وحده تعلمتها في هذه المدة هي راه في الانترنت كاين فرق بين الناس اللي كيستهلكوا اللي غير كيسكروليو وبين الناس اللي كينتجوا. وباش دير فلوس في الانترنت ما خصكش لا ديبلوم لا مهارة لا خبره لا تجربه لا حتى شي حاجة، خصك غير الوقت اللي كتضيعو وانت كتستهلك تردو لواحد ال plateforme تعود تصنع فيها شي حاجة، تعطي فيها واحد القيمة ولا تعطي فيها واحد الخدمة، راك غتدخل فلوس. الفيديو اللي قبل من هذا درناه على المنصة الالمانية Microworkers.com. جاو تعليقات نتاع الناس اللي غالبا ما جربوش ال site، تيقولوا باللي راه الموقع ما خدامش في المغرب. اليوم غادي نشوفوا ال site واش ما خدامش في المغرب، غادي نتسجلوا من المغرب وغادي نوريك شنو هما المهمات الساهلين والصعاب والمتوسطين اللي تقدر ديرهم وانت من المغرب، وغادي نوريك كيفاش تصيفط الناس باش يعطوك خدمة. المنصة تاع Microworkers.com راه كاينه في جوجل وكاينه في App Store الا عندك ايفون، ولا كاينه في Google Play الا عندك اندرويد. كتمشي كتيليشارجي Microworkers.com ولا كتمشي ل Google.com كتدخل ليها ال plateforme داير بحال هكا. المنصة نقدروا نخدموا فيها بالانجليزية ولا الالمانية، ولكن الا ترجمناها بجوجل غطلع لنا طوب العربية. ديما تنشدد بالله هاد المواقع هادو راه من الاحسن تخدم فيهم بالانجليزية، ومع الوقت راه تعلم، راه ماشي بالضرورة تكون قاري انجليزية ولا يكون عندك الدبلوم. الا كنتي كتحتك مع المنصة يوميا راه غتبدا كما خدام في فيسبوك كما خدام في يوتيوب كما خدام بالمنصات الاخرين انستغرام وغيرهم، راه بالاحتكاك غيبداو يبانوا لك les fonctionnalités وغيبداو يبانوا لك حوايج وغتبدا تحل عينيك في اللغة تاعي. حيت الانجليزية راه مهمة ولكن غتبدا بلا بها. المنصة تاع Microworkers كنديروا Microworkers.com، كنمشيو لجوجل وكندخلوا المعلومات ديالنا، كنديروا register، راه ما كنديروش log in، مازال ما عندناش compte، كنديروا register. هنا تيسولك تيقول لك adresse الحقيقية، عطينا l'adresse الحقيقية ديالك باش من نهار تبغي تخلص ما تلقاش مشكل، ما تعطيهمش شي adresse نتاع شي بلاد ولا شي مدينة، عطيهم هذيك l'adresse اللي عندك في ال passeport ولا هذيك l'adresse اللي عندك في la carte. وهنا تيصيفطوا لك واحد l'email ال vérification، تيصيفطوا لك واحد الكود، كتمشي l'email من تما كتدخل لل site، تعطيهم الجيميل ديالك اللي خدام، تعطيهم نمرة التليفون، تعطيهم PayPal، تيخلص PayPal. هنا الا تخلصتي PayPal راه كتمشي لل Cash Plus، الفلوس اللي عندك في PayPal راه تقدر ديرها من Cash Plus، معناه ما كاين حتى شي مشكل. هنا تتمشي للجيميل كتلقى راه مصيفط لك واحد الكود وكتكليكي عليه وكتدخل automatiquement للمنصه، والمنصه راه ما معقداش. هنا كنشوفوا all jobs، احنا درنا المغرب ومراكش وكنشوفوا all jobs available، هما طلعوا لنا les jobs وتيطلعوا لنا les fonctions اللي نقدروا نديروهم، واش ال qualification، واش ال testing، واش نتيستيو les applications، واش نديرو ال surveys هذوك استطلاعات، واش نديرو des clics، واش نديرو ترانسكريبشن نردو فيديو نردوها audio، واش نديرو ال blogging نصنعوا المحتوى، واش نديرو ال data collection جمع البيانات. هنا كاين ما لا يعد ولا يحصى نتاع les fonctions الشباب، ما لا يعد ولا يحصى نتاع الخدامي اللي اي واحد فينا يقدر يديرهم. كاين ال social media management، كاين ال annotation، كاين بزاف، غادي نقلبوهم بالعربية باش تشوفوهم كلهم. راه ما لا يعد ولا يحصى نتاع الخدامي، بمعنى راه اي واحد فينا يقدر يبدا يحل عينيه شوي بشوي، ومن طبيعة الحال راه غادي نديرو فلوس. خصنا غير نبداو، ما خصناش ندخلوا باش اول نهار نصيفط الناس ولا ندخل نقاد compte راه غادي يصيفطوا لي الناس فلوس ولا راه غادي يصيفطوا الناس الخدامي. راه خصك تكمل ال profil ديالك، هذا راه كنشدد عليها ديما، راه ما تقارنش راسك. Profil مغربي، profil الماني. ما تقارنش راسك بانا اللي دخلت وكملت ال profil، دخلت كاع المعلومات ونضيت ودخلت نمره التليفون ودخلت ايميل، بواحد مشى غير بالشيميل validé الشيميل وكيتسنى باش تدخل ليه الفلوس. راه ما يمكنش، خصك تدخل المعلومات، يكون ال profil ديالك ناضي. فين ما كانت تصويره دخل تصويره، فين ما كانت شي حاجة دخلها. هنا راه كاينه ال translation، كاين ال blogging، كاين كتابه المحتوى، كاين هادشي كله. هو راه كتهز la commande هنا، كديها ل ChatGPT فابور كيقادها عليك، ديها ل Gemini ولا ديها ل Grok، لاي منصة تاع الذكاء الاصطناعي كتعاونك كديرها. حتى من les plateformes، الا بغيتي دير design ولا بغيتي دير شي حاجة اللي شوية فيها خصك فيها تحل عينيك شويه، راه كاينين منصات. كل حاجة في الانترنت دابا كاينه منصة تاع الذكاء الاصطناعي اللي كديرها. الحاجة الاولى، نكملوا ال profil الشباب ونتخصصوا. هذاك ال bio ديالي ما غاديش ندير انا نبقى عشوائي. ندير مثلا راه بغيت ندير الترجمه، راه فايت درت الترجمة في منصات واحدين اخرين، ونبدا ندير مثلا راه بغيت ندير ترانسكريبشن ولا la notation، نحول audio، هذيك الهضرة نحولها لكتبه، ولكن نقاد profil. هنا الا رديناها للعربية راه كتبان لنا، تيقول لك vérifier l'email، السمية هنا، في الدولة تتبان لك راه المغرب، تيقول لك رقم التليفون هنا غير متاح، مازال ما دخلتوش. تيبان لك راه حتى المغرب مقبوله، وخصنا غير نكملوا المعلومات ديالنا، راه من طبيعة الحال غادي ناخذوها. راه ثاني حاجه، المشكل علاش الخدامين ما كيطلعوش للشباب هو ما كيكملوش ال profil، ولا كيدخلوا معلومات ما صحاحش، ولا تدخل هي مرة واحده. راه هذه المنصة هذه خص هذيك الطاقة اللي كتمشي لك في انستغرام وهذاك الوقت اللي كيمشي لك في انستغرام ولا في تيك توك ولا في الماتشات ولا في هذا، تحطو في هذه المنصة هذه. خصك تعطيها الوقت. هذه راه حريه، هذه خصك تشوفها باللي اجي واحد النهار غتبدا تدخل فلوس كثيره، وفلوس فين ما جيتي في العالم تدخل لك الفلوس. بمعنى التركيز والطاقه، وتحاول تطور راسك وتحاول تمكن من واحد المهاره. وشوف هذه المنصة هذه وتعرفها باللي راه ابتداء، بداية نتاع واحد الباب غتدخل منه فلوس كثيره، وغتدخل منه الحريه، غتدخل منه واحد الحرية اللي ما كانتش عند الاجيال اللي كانوا قبل منا، والدينا وجدودنا و même خوتنا دابا. بمعنى راه يستاهل نحط طاقتي ونحط وقتي ونتبلى بهذه المنصة هذه. انا ردها بليا الا بغيت ندير فيها فلوس. هذيك 1% راه هما اللي تيردوها بليا. كيكملوا ال profil، كيدخل المنصه، كيدوز فيها النهار، كيشوف فيها المدونة هذه، فيها blog فين تقدر تتعلم. الا بغيتي تتعلم راه فيها blog، فيها des articles. هنا باش تصيفط للناس تيطلع لك تقول لك دخل نمره التليفون، connecter PayPal ديالك، وغتبدا تصيفط للناس و message باش تصيفط للناس. الشباب راه فايت لينا هضرنا في هذا الموضوع هذا. راه غير ChatGPT كيعطيك message، تقول ليه بالعربية ولا بالانجليزية ولا بالفرنسي ولا باي لغه: راه بغيت واحد ال message نصيفطو على l'ordre داير بحال هكا. تت copier ليه هذاك l'ordre، تيعطيك message، تمشي كدير apply ولا ارسال وكتصيفطو ليه، وتحاول تصيفط ال maximum ديال الناس وتحاول تكون م connecté. راه الا جاوب client 6 سوايع، 12 ساعة ما جاوبتيش، راه من طبيعة الحال ال plateforme ولا ال client راه تيمشي تيقبل les demandes تاع ناس واحدين اخرين. راه الفرق بين الناس اللي كيديروا والناس اللي ما كيديروش، الناس اللي كيديروا كيبداو كيكملوا ال profil ديالهم وكي ياخذوه بواحد الجديه، ماشي نقاد compte غير تنشوف. الناس اللي كيتصحاب ليك راه كاين في هذه المنصة بالملايين وكيقلبوا على خدمه، راه كلهم بحالك، اغلبية غير تيدخل هو باش يشوف، تيقاد compte حكا، ما بداش، ما لقاش فلوس، كتشتت، كتجمع في الارض، صافي راه الفلوس ما كايناش في المنصه، ولا يمشي يجي عند التعليقات: لا الفلوس، المنصة ما كتقبلش المغرب. المنصة كتقبل المغرب، المنصة كتقبل الناس اللي sérieux، اللي باغيين يتعلموا ويسكيليو واحد المهاره. الا حاولتي مع واحد 10 ولا 20 ولا 40 ولا 50 ولا 100 واحد، الا صيفطتي ل 100 واحد ضروري غتاخذ خدمة ولا جوج. الا قدرتي تصور دولار واحد، scalabilité اللي في الانترنت، الا قدرتي تصور دولار واحد بنفس الطريقة غتطور راسك، غتقدر تطلب 5 دولار، 10 دولار المرة الجايه، وغتقدر تصور 10 دولار. الا وصلتي ل 10 دولار غتقدر تصور 100 دولار و1000 دولار و100 الف دولار. تيخصنا غير نبداو، تيخصنا غير الجديه، تيخصنا غير نحاولوا نطوروا ريوسنا ونعطيو قيمة للناس، ونعرفوا بلي راه الفلوس اللي غادي نربحوها في الانترنت راه مقابل واحد القيمة غادي نعطيوها للناس. اللي بغى يبدا في Microworkers.com قولها لي في التعليقات. بغيتي تطلع على المنتوجات الرقمية ديالي، غتلقى الرابط في ال description وفي اول تعليق في فيسبوك. بغيتي ال community، المجتمع، فيه واحد الافادة متواصلة، فيه الناس بحالك، راه من طبيعة الحال الرابط كاين في اول تعليق في فيسبوك وفي ال description. ما تنساش دير subscribe، partage هذا الفيديو مع صحابك غادي يفيدهم، وتحياتي.